السلام عليكم، عاملين ايه يا جماعه؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. بصي فراخ عاملين فيها ايه، شكلها جميل جدا وطعمها احلى مع ورق الخاص بقى كده، وتحشيه بقى حاجه بصراحه يعني احلى من ورق العنب. هقلبه كده واوريهولك بقى، وطعمه خطير كده، خطير جدا. وحاجه كده رخيصه وموجوده في السوق، والايام دي حلوه قوي، موجود في السوق كتير يعني، ورخيص. يعني انا جبت 3 ب10 جنيه ما شاء الله. عملوا لي طاجن زي ده تاني، ويمكن في ورق تاني كمان في التلاجة. رموا ورق كتير جدا. بصي بقى الطاجن لما عملت ورق الخاص حشيته بقى كده، طعمه يعني جميل جدا جدا، يمكن احلى من ورق العنب. وحاجه رخيصه موجوده في السوق مع الفراخ المعلقه. بصي معذبينها ازاي، بوريك الشكل والمنظر بقى، شكلها تحفه جميله جدا، طعمها خطير. انا قلت اجربها في المعلقه دي، بس طلعت خطيره بصراحه. بس المنظر، يلا افتح نفسكم النهارده. وحاجه ايه، حاجه اقتصاديه جدا. يعني انا عملت حوالي نص فرخه، مش فرخه كامله كمان، يعني شويه دبابيس كده، مش شويه ولا حاجه يعني، عدد هم كلهم 6 دبابيس. بس بص عملتهم ازاي، عملتهم يعني وليمه، يعني عادي بقى بتصرف مع الحاجه القليله على انها حاجه كتير عادي. بس عشان احنا اسره صغيره، عشان قلت لكم احنا اسره صغيره 3 افراد. بس بصي بقى الجمال. نيجي بقى يا ستي للجد، صلوا على النبي يا جماعه عليه افضل الصلاه والسلام. انا جبت 3 خصايات. بصي هنقطعهم من الاخر، الورقه اللي هي في الاخر دي، هوريك اقطعها ازاي. بصي دول ب10 جنيه. 3 خصايات بقى، ايه ما شاء الله. بقطع بالسكينه كده بس عشان ماسكه الكاميرا والنور قاطع. قعدت بقى في الصاله عند الشباك. بصي الورقه بقى اللي انا مطلعاها، بصي اهم 3 خصايات اهو. طلعت منهم ورق، اغسلهم بقى غسله كويسه، ورقه ورقه كده. انقعهم الاول، بعد كده ايه يعني، انقعهم مرتين كده في ميه نظيفه. بصي الميه نظيفه ازاي اهم حاجه. وطالعين بقى ورقه ورقه. غسلتهم غسله كويسه، اروح بقى اجيب حله بتاعتي، احط فيها شويه زيت، 5 6 معالق، ربع كوبايه زيت، واقطع بصلتين، خلطه المحشي العاديه. البصل يدبل شويه بس كده، ما يتحمرش. حطي معلقه ملح عليهم، وانزلي بالصلصه. بعد كده معلقه فلفل، على معلقه شطه، على معلقه كزبره، على معلقه كمون. انت عارفه طبعا توابل المحشي، حطيها. عشان بس ايه يعني ما ينطولش الفيديو شويه، عشان احنا المحشي عملناه كتير. سيبها بقى تتسبك كده. عما تتسبك هجيب ايه، معلقتين دبس رمان كده، عشان اتبل بقى الفراخ اللي هشويها، على معلقه صلصه، على معلقه توم باودر، بصل باودر، جنزبيل، قرفه، كاري، كاري اهو، وكركم، و... وقرفه. انا قلت قرفه او معلقه فلفل اسمر، ومعلقه ملح، معلقه ايه تاني، ايوه، او معلقه شطه. دي اهم حاجه عشان نخليها حلوه. لو عايز دي حسب الطلب. وحبه خل، بس هي التتبيله دي بس. وحطي بابريكا مدخنه عادي. كل التوابل اللي عندك حطي منها معلقه شاي. ما عندكيش حطي ملح فلفل وشويه خل. يعني ملح وفلفل بس. حطي بقى فص توم، وحطي بصلايه نيه، يعني فص توم كده حطيهم، وبشري بصلايه صغنوني. عشان انا مش هبشر، ما رضيتش ابشر بصل بقى، حطيت التوابل دي، توم باودر وبصل باودر. تبليها كده ومن جوه الجلد كده، دخلي التتبيله في الجلد نفسه. يعني قلعيها كده، شيلي الجلد بتاعها كده وقلعيها، ودخلي التتبيله بين الجلد. عشان ما اطولش الفيديو، انا عملتها بس طبعا ايه، فصلت الكاميرا ودخلت التتبيله في النسيج. السبيكه اهي، حطيت التوابل بتاعتها. بصوا انا بقى بحشي في الصاله، مش بقول لكم النور قاطع. كنت لازم اعمل الغدا، وقعدت في الصاله، وفتحت الشباك كده نور لي، وقعدت بقى في الصاله. هنجيب بقى ورق بصي بيحشيه زي ورق العنب، 2 حرفين، ومنزل الحجاب كده بالظبط زي ما بتحشي ورق العنب بالظبط. بصي اهو، 2 حرفين، كبري الورقه بس، ولفي بقى. يعني بطني من هنا، واتني من هنا، والف. بس هي هتحسي ان هي هايشه، انما هي مش هايشه، مش هايشه. اول ما تحطي عليها الشوربه هتلاقي، بصي انا حشيتها عامله ازاي. اول ما تحطي عليها الشوربه هتلاقيها كل دوت، يعني ما شاء الله خد مكانه.
خلصت بقى التتبيله، هوريكم انا هعملها ازاي، عشان طبعا الشبكه بتاعت البوتاجاز ملهاش حامل على الارض، فانا اوريكم الفكره ازاي. هتحطي كل الدبابيس بتاعتك وتجيبي الخله بتاعت السنين وتدخليها عكس الايه، عكس الشبكه. ابصي ادخل الخله عكس الشبكه. انا وريتك بس بروفا على الشبكه بتاعت الميكروويف، عشان طبعا هي اقدر اتحكم فيها، انما الشبكه التانية طبعا هي كبيره وملهاش رجول. فحاولت، بصي بقى انا جبت لك على الرخامه اهي، على حرف الرخامه بتاعت البار، وعملتها لك اهي، وهيبقى تحتيها بطان كده في الفرن. بالظبط. الكل بقى ما شاء الله كل السوائل تنزل على ورق العنب، على الخس، تخليه طعمه جميل. كوبايه بقى شوربه احطهم عليهم كده، اظبط شوربه الملح بتاعها، واحط بقى الفرن عليهم. بصي ايه ما استوت، شوف شكلها عامل ازاي، شكلها تحفه. واللي وصل لحد هنا يعمل لي لايك للفيديو واشترك للقناه، نسيت اقول لكم اوعوا تنسوا بقى انتوا، قعدت لحد اخر القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.